مساء الخير. النهاردة هنحل مع بعض exercises على grammar unit 5 اللي كانت بتتكلم على distributives لو نفتكر مع بعض. اللي هي each و every و both و either و neither كل الحاجات دي. زي ما متعودين هنحل مع بعض من sites كده على النت exercises. اتمنى ان احنا انا هحط اللينكات طبعا تحت الفيديو. اتمنى ان احنا نفتحهم الاول ونحاول نحل فيهم قبل ما نتفرج على الحل، علشان خاطر يعني نختبر نفسنا وعشان نتدرب على اللي احنا ذاكرناه. عايز اقول برضو ان الموضوع بيفرق جدا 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 بالاكسرسايز، غير خالص اللي بيذاكر القاعدة ويسكت. في حاجات كتير أنا شخصيا بستفاد منها لما بحل الأسئلة معاكم، فما تضيعوش الحكاية دي. طيب عشان ما نضيعش وقت، اللينك الأولاني معانا اختياري each new is different in some ways. each new day ولا days؟ طبعا احنا بنقول لو نفتكر مع بعض each يعني حاجة واحدة، كل واحد منهم يبقى each day. طيب I enjoy moment I spend with you. عايز أقول بستمتع كل لحظة أنا بقضيها، يبقى I enjoy each moment مفرد. طب لو each of يبقى each of the moments. تمام. طيب بعد كده تلاتة each of us our own problems. كل واحد عنده مشاكله. يبقى each of us has، يعني زي ما احنا قلنا each معاها مفرد. they been invited. They each have been invited. طيب معناها ايه دي؟ عشان الحتة دي مهمة. ليه جبت each الأول؟ هقولك علشان خاطر بقول بالمعنى they هما كل واحد منهم have been invited دعية، يبقى هما كل واحد have been invited. تمام. عشان تتكرر كتير يبقى بتجيب each دي بعد الفاعل على طول. لما يجي يقولك the parents اللي هما الوالدين جمع each loves، واخدين بالنا كل واحد منهم بيحب. تمام. يبقى each have been invited. تمام. خمسة right in some way. you are each right. each of you are right. طبعا الاتنين صح. تمام. عايز اقول انتوا الاتنين صح، بقى اجيب each في الاخر او اجيبها في الاول، فالاتنين صح يبقى either could be used. ستة we the same. we think each the same ولا we each think the same؟ تمام، برافو عليكم. we each think the same. each of them described the experience in on way. each of them كل واحد منهم شرح experience الخبرة بتاعته in his or her own way ولا their own way ولا either could be used. دلوقتي أنا معرفش them دول عايدة على مين، عايدة على بنات كتيرة، على أولاد وبنات مع بعض، على أولاد كتيرة، فيبقى هستعمل ممكن his or her أو their لو جمع. يعني طبعا تقولي طبعا each بيجي بعدها مفرد، أقول لك بس ممكن هنا بتكلم عن حاجة مش بتتفرد مثلا، فأنا معرفش مين زم دي مش محددة لي مين بالظبط، فأنا ممكن أستعمل الاتنين. وطبيعي إحنا في أسئلتنا مش بيجيلك either could be used دي، مش بيجيب لك أكتر من اختيار صح يعني. طيب فأنت تختار his or her أو their لو اللي يجيلك منهم يعني. طيب each of has been told. each of them has been told. اللي قلنا بعد of بيجي ضمير مفعول اللي هو them و us والحاجات دي. each of them يعني كلا منهم. طيب the proposals some advantages and disadvantages.
the proposals ده اسم جمع الاقتراحات. يبقى قلنا each الأول وبعد كده have. each have some advantages. تمام. I gave the children 2 mangoes each ولا each 2 mangoes. 2 mangoes each يعني أنا اديت الأطفال مانجايتين لكل واحد. تمام. ما لو عايز أحط each دلوقتي يبقى I gave أو لأ مش هتيجي، مش هتركب في الجملة دي خالص، هتبقى the children each وبعد كده أعملها للمجهول بقى whatever. تمام. لو رجعنا الإجابات مع بعض أنا مرجعهم فتمام متقلقوش مظبوطين يعني. ندخل على اللينك اللي بعده. تمام، ده اختياري برضو. in this game you طبعا احنا هنختار either or أو neither nor. تمام. in this game you win lose it depends on you. يبقى you either win or lose. تمام. So Sarah will help you with your homework. They are both busy at the moment. دي بنت ودي بنت. تمام. يبقى هو بيقول الاتنين مش هيساعدوك لأنهم مشغولين، يبقى neither nor. تمام. بعد كده this is my offer. You take it leave it. في مثل مشهور لو بنسمع إنجليزي كتير أو أجنبي هنلاقي بيقول لك take it or leave it. ما بيقولوش either، بيتلوها، بس هي الأساس either take it or leave it. يعني إما تاخده أو خلاص ما يلزمكش يعني. When I go to the restaurant I eat fish roasted chicken. There are my favorite meals. يبقى I eat either fish or. تمام، لأن أنا بحبه. طيب 5. His father believed his son his friends. He thought that both were lying. يبقى مصدق مين فيهم؟ صدق ولا واحد فيهم، يبقى صدق neither. تمام. لو قال لي في الجملة his father didn't believe يبقى either، لأن هو النفي شالت neither وخلتها either. طبعا مع التدريب النهاردة على آخر الفيديو هنلاقي الحتة دي ثبتت أوي، لأن في exercises كاملة على الموضوع ده. I need your help your compassion. I can perfectly handle my problem all alone. أنا مش عايز ولا أحل ولا مساعدتك ولا تعاطفك، أنا بقدر. يبقى زي ما قلت بالعربي ولا يبقى neither nor. تمام. 7. Charlie Bill will write the report just ask one of them. بيقول له ده ممكن وده ممكن بس أنت اطلب من واحد منهم، يبقى either. دول طبعا أسماء ولاد. You return the money you had stolen. I'll call the police. بيهددوا إما ترجع الفلوس اللي أنت سرقتها أو هتكلم البوليس، يبقى either. My mom can read write. She is illiterate يعني جهلة، يبقى كان سوري اللي هو أمي يعني. يبقى can neither read nor write. 10. You can use this computer. The other one someone must fix them first. هما اتنين بايظين، يبقى انت ولا تعرف تستعمل ده ولا ده، يبقى neither nor. تمام. طبعا لو عملنا تشيك مظبوطين. تمام. يبقى كده ده اللينك التاني. أتمنى برضو أفكركم لو كنت بتحضر كده عشان تشوفوا خلاص، لأ حاول تحل بنفسك الأول وهتلاقي كل لينك إجاباته موجودة معاه. يعني إحنا بس بنتفرج على الفيديو عشان لو في نوت معينة بوضحها. I don't like of my science teacher. يبقى أنا ما بحبش أي واحد من الساينس teachers بتوعي، يبقى I don't like either. ما ينفعش أقول neither يا إخوانا لأن في نفي، ما ينفعش أنفي النفي. تمام. لكن لو بيقول I like وهو ما بيحبش، مثلا لو قال لك I like not of my teachers they are all angry مثلا they are all nervous always nervous. ما علينا.
يبقى هو ما بيحبهمش يعني، بس هو كتب لك I like، يبقى I like neither of. تمام. You don't like him do you؟ I don't like him either. يبقى ليه طيب؟ عشان دي I don't like him either، أنا زيك مش بحبه. تمام. لكن يعني هنا في نفي، مينفعش أقول neither. Peter isn't here today. Martha isn't زيها اللي فوقها بالظبط either. طبعا هو بيديك نوت هنا على أهو after mentioning a negative idea you can add another negative point by using not و either. تمام، يعني تتأكد إن ده نيجاتيف معاك، أنت نيجاتيف وأنا نيجاتيف، فحطيت لك not و either. ما ينفعش neither في الحتة دي على فكرة. ما علينا، المهم لو حابين تقرا النوتس دي حلوة. طيب I like of them. ما ينفعش أقول I like either of them، لأن either يعني بيختار واحد، فبيقول لك أنا بحب أي واحد منهم، ما تجيش يعني. لا إما هيقول I like both of them، بحبهم هما الاتنين، لكن هنا معنى الجملة أنا ما بحبش ولا واحد منهم، فتبقى neither. تمام. طيب 5 I am a conservative nor liberal. دول اتجاهات سياسية، يبقى nor يبقى I am neither. تمام. He didn't remember and did I. الله، حلوة دي. هو ما افتكرش ولا أنا. تمام، ولا هو ولا أنا، يبقى neither did I. طب هتقولي ليه مش either؟ هقولك هنا مفيش نفي، هنا ساب لك جوه فعل مثبت. he didn't remember neither did I. لكن الجمل اللي فوق كان بدل ما بيبدأ بالإيذر والنيذر كان بيقول I did not either. واخدين بالنا؟ يبقى he didn't remember and I didn't either، و he didn't remember and and neither did I. تمام؟ لما أحط neither بجيبها هنا وبعمل did. I did مثبت، لما بحب أعملها either بتبقى I didn't منفي، و either في آخر الجملة. تمام. بصوا دي عملناها قاعدة عشان تحفظوها اوكي، بس لو انتوا حليتوا كتير هتلاقوا الكلام جه لوحده في لسانك، مش هتحتاج انك تحفظها كقاعدة زي ما دايما بقول. طيب of them invited me so I didn't go. ولا واحد منهم دعاني فانا مش هروح، يبقى neither of them. of them seemed interested in the offer. ولا واحد منهم كان متحمس للعرض بتاعنا، يبقى neither. Mary didn't turn up and did Ruth. Mary didn't turn up and Ruth كمان ما جاتش أو ما ظهرتش، فيبقى neither did Ruth. طبعا زي ما قلنا did مثبتة، يبقى neither عشان معنى الجملة منفي طبعا. أو يقول لك neither معناها also not، يعني كأنك بتقول and Ruth didn't turn up. واخدين بالنا؟ هي John didn't pass the test and Peter didn't either، لأنها didn't either. He smiled, spoke nor looked at me. هو ولا ابتسم ولا اتكلم ولا حتى بصلي، يبقى he neither. Alice can't dance and أهو نختار Stella can't either and neither can Stella. each could be used. حلوة الجملة دي، جابت لكم كل اللي فات في جملة واحدة. بيقول لك أليس ما بتعرفش ترقص. ستيلا can't either ولا neither can ستيلا، ولا الاتنين. بالظبط الاتنين، لأن زي ما قلنا دي نفي ما يجيش معاها neither، جاي معاها either. لما جاب neither جابها في الأول وبعد كده كمل مثبت. مظبوط. تمام. اللي بعد كده She doesn't go to the cinema. She doesn't go to the cinema. Neither does Tom. ولا neither Tom does ولا neither do Tom. طبعا Tom مفرد فما ينفعش do، وهنا الجملة بتاعتنا الترتيب بتاعها neither does Tom.
تمام. بعد كده Jane won't buy a new dress. هي مش هتشتري منفي a new dress. neither will Meg ولا either will Meg ولا neither won't Meg. طبعا دي غلط لأن neither won't ما ينفعش، وهنا غلط برضو لأن ده مثبت ومثبت وإحنا عايزين نوضح معنى منفي، يبقى neither will Meg طبعا زي اللي فوق بالظبط. طيب Mike doesn't like playing football. doesn't either does Brian ولا neither doesn't Brian ولا Brian doesn't either. Brian doesn't either، لا إما أعملها neither does Brian لا إما Brian doesn't either. Kevin didn't phone Tom yesterday. Kevin ما اتصلش بتوم yesterday. He don't neither. I didn't either. She did neither. ما ينفعش طبعا she did neither، لو عايزين neither يبقى neither في الأول did she، يبقى I didn't either. I won't tell you what happened. أنا مش هعرفك إيه اللي حصل. neither won't Betty ولا Betty won't either ولا Betty will neither. طبعا قلنا neither متجيش في الآخر، تيجي either، يبقى Betty won't either. تمام. she isn't sleeping yet. هي مش نايمة لسه. John isn't neither ولا neither is John ولا neither isn't John، يبقى neither is John. تمام. neither في الأول زي الجملة دي، والفعل والفعل. My boss doesn't want to take a plane. المدير بتاعي ما كانش عايزنا ناخد طيارة ولا أنا. I do either I don't either don't I don't either. They didn't eat any cake. هما ما أكلوش any cake. Jim neither did ولا neither did Jim ولا either Jim didn't neither did Jim. She hasn't taken any photo. هي ما أخدتش أي صورة. They have neither they haven't either have they haven't either. 10. Jim doesn't drink tea in the morning. Neither do I do neither don't I neither do I. do مثبتة طبعا، هنا لما بتعمل تشيك. طيب نكمل. هنا هنختار either or و neither nor برضو، عشان ما اظنش ان بعد الاكسرسايزز دي كلها احنا هنغلط تاني. You haven't any choice. زي بالظبط you don't have any choice يا اخوانا عادي. You haven't any choice هنا have معنى يملك، مش فعل مساعد. You don't have any choice يعني either you win or lose. اعتقد الجملة دي صح ما فيهاش حاجة، اما تكسب او تخسر، ما عندكش اختيار تاني. Either your cries nor your tears can stop. cries يعني بكى، و tears الدموع طبعا can stop him، يبقى بيقول ولا دي ولا دي هتنفع معاه. He didn't do his homework either did his friend. He didn't يبقى neither did. تمام. تمام. اللي بعده when I go to the pub اللي هي حاجة شبه نايت كلاب كده، بس مشروبات يعني mainly مشروبات. فهو when I go to the pub either I drink orange juice or I have طبعا either مظبوط. 5. his parents nor his friend nor طبعا nor غششتها لنا يبقى neither. طبعا لو قرينا يبقى معنى الجملة إن هو ما عرفوش يعملوا كده فيبقى neither. He said that either you give him some money or he will. تمام either مظبوط. I like either of them زي ما قلنا الجملة اللي فاتت، ما ينفعش أقول I like either of them يبقى معناها أنا بحب واحد منهم أنت لا، يبقى I like neither of them أنا ما بحبهمش هما الاتنين. 8. either expensive or cheap I will buy. يعني كانت غالية كانت رخيصة أنا هشتريها طبعا either. You can find my son in either of these two rooms. I haven't seen him. هو مش موجود أنا ما شفتوش، فأنت مش هتعرف تلاقيه في الأوضتين، يبقى neither.
طيب the policeman believed either the boy nor the woman. يعني هو صدق ولا البنت ولا الراجل ولا الست، يبقى neither، ولا صدق دي ولا دي. either Jack nor brother can win. تمام. she can't dance tonight. سوري دي neither، أنا قريتها neither. سوري. she can't dance tonight either can her boyfriend. neither can، عشان ده مثبت يبقى neither can. تمام. اللي بعده بيقول بنختار بين both either neither nor and so. طبعا nor لوحدها and so لوحدها دي مش عندنا، بس هنشوف. cats teenagers run their heads when you call them. turn their heads يعني ما بيبصولكش لما بتنادي عليهم. يبقى هنا both cats and teenager. هنا مش بيقولك ده أو ده، بيقولك الاتنين مش بيبصولك. تمام، يبقى both. You would hardly ever see a cat walking outside of the house with its master. Would you see a teenager؟ عايز يقول له وكمان نفس الوضع، انك ممكن تشوف التينيجر ماشي مع his parent. يبقى nor. ايه طيب، ما هو مفيش neither. ما هو معناها ان هي مفيش neither، بس هي معناها بيقول لك انت عمرك ما بتشوف قطة ماشية مع صاحبها، ولا، واخدين بالنا، ولا مش لا، ومش او، لا بيقول له ولا عمرك هتشوف teenager in public ماشي مع his parent. هو الباراجراف ده كله ال10 جمل بيتكلم عن المقارنة بين القطط وبين التينيجرز. طبعا ما تاخدوهاش على قلوبكم، بس يعني التينيجرز عندهم شوية صفات متعبة، فهو بيقارن إن القطط متعبة زي التينيجرز كده في حاجات وتشابهات، وهنشوف يعني. A cat doesn't share your taste in music. مش بتشاركك الموسيقى اللي انت بتحبها. A teenager does not. يبقى neither ولا either؟ يلا علشان أغششكم، يبقى does not either. تمام. 4. A cat teenagers can lie on the sofa for hours on end 4 hours on end without moving. بيقول لك القطط والتينيجرز كان lie on sofa، يعني ممكن يقعدوا نايمين لمدة ساعات على الكنبة أو يقعدوا كده مريحين، يعني ما يعملوش حاجة. يبقى both cats and teenager، لأن هو بيتكلم عن صفة مشتركة. تمام. Cats expect you to prepare the food for them. وكذلك بيعمل التينيجرز. يبقى so do teenagers. تمام. يقول لك هي بتستناك، وكذلك أنا قلت وكذلك، كلمة وكذلك دي ما عدتش علينا في الدرس لأن سو ما عندناش، بس هنا معناها وكذلك يفعل، يبقى so do. تمام. 6. If you tell a joke your cat your teen will laugh about. ولا ده هيضحك لك. القطة مش بتعبرك، مشاعرها تحسها باردة، والتينيجر بيبقى يعني متعنطز كده. فيبقى neither your cat nor your teen will laugh about it. 7. If you make a sudden move in their direction. لو عملت sudden move يعني اتحركت بسرعة ناحيتهم، الاتنين هيخافوا. يبقى both cats and teenagers get frightened. تحس اللي بيعمل حاجة غلط ده بيخاف دايما. cats don't improve your furniture. ما بتعدلكش الأساس بتاعك، بيبهدلوه يعني بمعنى أصح. teenagers don't ناخد بالنا، سيبنا من المعنى ناخد بالنا من القواعد بتاعتنا. don't either. تمام. Cats roam outside and often come home very late at night. وكذلك يفعل. قلت وكذلك زي so. دي معلومة احنا اتعلمناها اهو، مش لازم نمتحن فيها يا جماعة. Conclusion. No matter if you have a cat, a teenager at home, it's all the same. If you either have a cat or. يعني بيقول لك مش هيفرق لو انت عندك قطة، عندك تينيجر،
الاتنين the same. تمام. طيب نتأكد. تمام، كلهم أخضر، يبقى احنا كنا ماشيين كويس. تمام. قربنا. هنضيف هنا all every and each. الدنيا بدأت تبقى تريكي أكتر شوية، يعني أصعب شوية، فنركز. Are you going to stay in the bath in the bath sorry all day، اللي هو الحمام، هتقعد فيه طول اليوم ما تخلص. طبعا هي all day. My brother and my sister have got one child. My brother and خلي بالنا brother مفرد و sister مفرد، يعني أنا بتكلم عن جوز هنا، زوج يعني اتنين. My brother and my sister have each got. تمام. هتقولي أنت مش قلت لنا each هناك بعد الفاعل قبل have؟ أقول لك بس هنا have دي مش الفعل الأساسي، هنا have دي الفعل المساعد. have got، يبقى have each got one child. تمام. ولو عملناها each have got one child برضو صح على فكرة. هو حسب ما يبقى طالب منك الجملة ماشية ازاي، انت غالبا الاختيار بتاعك بيكون each هنا أو هنا مكانهم يعتبر صح. Parents want the best for his or her children. تمام. عايز أقول خدنا بالنا من parent. تمام. يبقى ما ينفعش all لأن عايزة اس. all parents each ولا every parents. كل أب محتاج بيحب يشوف أولاده أحسن. ما علينا. truth is not good to be told. دي شبه مقولة كده بتقول all truth is not good to be told، يعني مش كل الحقائق ينفع تتقال. تمام. فهي all. تمام. دي شبه مقولة بس ظريفة. بيقول لك all truth is not good to be told. 5. hotel in the town was full. عايز يقول كل الأوتيلات اللي في البلد مليانة. every hotel in hotel مش hotel. hotel in the town was full. ده ب6. خلي بالكم لو حليتوا الجملة القطعة دي أو السؤال ده هو غلس، فاحنا حلوه ركزوا فيه. I haven't had any sleep at all. The baby hasn't stopped crying all night. شبه all day. ما سكتش طول الليل. 7. Close your eyes. Now open one slowly. First the left then the right. يبقى open كل واحدة slowly. Each one slowly. افتح واحدة واحدة. Time she phones him the line is engaged. كل ما تتصل بيه تلاقي الخط مشغول. يبقى يبقى every time. كل مرة. طيب they both work for the same bank but of them is in a different branch. each of them في branch مختلف من نفس البنك. branch يعني فرع. ليه ما قلتش every of them؟ لأن هنا في off، مفيش حاجة اسمها every off. مفيش حاجة اسمها every off. احنا درسناها دي في الشرح بتاعنا الفيديو اللي فات، وقلنا لما تيجي off يبقى من الحالتين الاتنين اللي ما بنستعملش معاهم every أبدا، نفتكر. تمام. 10. the same. I would like to know what happened. all the same ولا each the same ولا every the same؟ بيقول له كله زي بعضه، أنا عايز أعرف إيه اللي حصل. يبقى all the same. He handed of them a photo. He handed عايز ادى كل واحد منهم of them of a photo. يبقى each of them. Take one tablet for hours. every 4 hours. احنا كصيادلة نعرف دي بسهولة. take on tablet خد قرص واحد كل 4 ساعات. كل 4 ساعات من اليوم هتاخد قرص. تمام. كل كده مظبوط. هنا الدنيا صعبت أكتر. لسه بنفس الكلام each و every و all. نركز كده عشان في حاجات ملهاش قاعدة ثابتة، بس بتيجي بالتذوق زي ما كنت بقول لكم في الشرح.
تتذوق الجملة من معرفتك كده، إنك لأ دي تمشي every ما تمشيش each كده يعني. فنركز فيها عشان خاطر نختار كويس. They in the same job in this job sorry they is the same. عايز يقول كل يوم في الشغلانة دي هو زي اليوم اللي قبله يعني. يبقى every day is the same in this job. بعد كده are you going to stay in the bath all day؟ هي نفس الجملة اللي فاتت. we walk to school together. عايز أقول كل صبح يبقى every morning. طب هتقولي ليه مش each؟ أقول لك بص أنت عارف دايما every day every evening every معرفش إيه مشهورة دي، خلينا every morning أوكي مش each morning. 5/4 I got worried time I think about her. عارف بيقولك أنا بقلق كل ما بفكر فيها مش all time. تمام، كل ما بفكر فيها يبقى each time بحدده each time أنا بفكر فيها بقلق. Detective Thames wants to talk to all person individually. في حاجة اسمها all لأ، عايز أتكلم مع كل person يبقى مع each person individually. تمام، مع كل شخص لوحده. I haven't had any sleep at all. The baby has stopped crying all night. employee اللي هو موظف has his or her own identity card. يقول لك كل موظف ليه identity card يبقى each employee has her own identity card. my brothers حلوة التركة دي. my brothers جمع and my sisters. ينفع أقول each؟ لا يا عم ده جمع وجمع يعني دول 60,000 واحدة، فما ينفعش أقول each دي لما يبقى واحد وواحد بس وبختار واحد من الاتنين أو سوري بقول على الاتنين فيبقى each عشان هما جوز، لكن هنا ده كتير يبقى all good to children. تمام. 9 parent wants the best for his or her children. زي اللي فاتت تقريبا every parent wants كل تقريبا. هنا لو عايزين نعمل قاعدة كده شوية every اتكررت ازاي every morning every day every parents wants اتكررت مع الحاجات اللي احنا بنتكلم عن كل واحد فيها لوحده فعلا بس كلهم مشتركين او كلهم يعني البيرنت ده والبيرنت ده والبيرنت ده بيحبوا نفس الحاجة. تمام، ف الاشتراك ده كده شوية خلاها every أكتر من each بيخصص كل واحد شوية بحاجة مختلفة مش مشتركين فيها. they both work for the same bank but of them دي نفس الجملة but each of them. الله عندنا غلطة. I got worried every time I think about her. هي ما يجيش من وراها غير مشاكل. يبقى I got worried every time أهو نفس الفكرة every time حاجة مشتركة كل مرة أفكر فيها تحصل مشكلة حتى غلطنا أهو. يبقى every time يبقى مننساهاش. أوكي تمام. اللي بعده each or every تاني. طيب يا رب بعد كده ما نغلطش فيهم أبدا. of the students has 3 books. يبقى بعد of في of يبقى each. there is a bus every 2 hours. كل ساعتين زي بالظبط يا جماعة القرص اللي كل 4 ساعات every ده. there are 4 worksheets يعني اللي هو حاجة بتاعت الشغل يا جماعة يعني الورق اللي هم بيشتغلوا عليه. please take one of each. بيقول لك عندك 4 زي 4 إيه 4 نسخ يعني أو 4 حاجات مختلفين عن بعض. خد من كل واحدة فيهم واحدة.
We enjoyed minute of our holiday. بيقول لك احنا استمتعنا بكل دقيقة. يبقى every minute, every day, every morning, every evening. 5. Student has written an email. Every student has written an email. مع إنه مشتركين كلهم عملوا نفس الحاجة، بس هو بيتكلم عن كل واحد بالتحديد. These lemons cost 25 cents each. يعني في الآخر عمرها ما بتيجي every. They have their own email address. They each have. فاكرين قبل الفعل. We lost $20 each. زي دي بالظبط. Answer is worth to point. Answer يعني الإجابة الصحيحة بدرجتين. يبقى each answer is worth to point، لأنك ممكن تلخبط في واحدة تعمل في واحدة، فكل إجابة صحيحة هتاخد عليها درجتين. They are open day except Sunday. عايز أقول لك كل يوم ما عدا every day. تمام، مظبوط. Each and every one more time. I visit my parents every week ولا weeks. احنا قلنا every بعدها بتحدد حاجة واحدة يبقى week. Buses run 10 minutes. زي كأن في باص يعني كل 10 دقايق، يبقى every 10 minutes ولا each every. She had a child holding on to hand. عايز بيقول لك ماسكة في كل إيد عيل، يبقى she had a child holding on to each hand، على كل إيد لأنها عندها إيدين اتنين. She was carrying bags. نفس الفكرة in each hand ولا hands. hand ولا hands. hand ولا hands. يبقى hand. تمام. The two brothers love each other. each other يعني ما أعرفش علاقتها each وغير each، المهم يعني each other معروفة، مفيش حاجة اسمها each another. everybody come. everybody عايز أقول لك كل واحد، كل الناس جت، يبقى everybody have come. ليه مش have؟ لأن أنت بتتكلم على everybody بتعمل مفرد. تمام. of us sees the world differently. كل واحد مننا شايف العالم بشكل مختلف، يبقى each one of us أو each of us، لأن of طبعا ما ينفعش every of. تمام. 8. You can apply for your own membership cards. You can each، كل واحد منكم يقدر يابلاي. I spoke to of the boys in the class. أنا اتكلمت مع مع of the boys، يبقى each of the boys، ما ينفعش every of the boys. She sent them a present. يعني بعتت لك لكل واحد منهم، يبقى she sent them each، ما ينفعش sent them every. طبعا بيجاوب لنا بعد كل واحدة، فاحنا تمام ماشيين كويس. هنا بقى تمرين على both of neither of either و either or طبعا، أو either of sorry. هو بس مكملهاش. طيب هننزل تحت نلاقي السؤال do you want tea or coffee؟ فبيقولوا not I really don't mind. أكيد مش بيقول له هات لي اتنين، فبيقول له مش فارق معايا أي واحد فيهم، أي واحد فيهم يعني either. وخلي بالنا either وبعدها كوما، يعني هو الإجابة بتاعته كلها اختصرها في كلمة either، ما قالش either of them. ده اختصار يا جماعة مش أكتر. فقال له either I really don't care. What day is it today؟ the 18th or 19th؟ فبيقول ولا ده ولا ده يا هبل، it's the 20th، فيبقى neither. 3.
There are two sandwiches here. Which one shall I take? عندي في سندوتشين هنا، ممكن آخد أنهي واحد فيهم؟ قال له خد أي واحد أنت عايزه، فيبقى قال له take either. 4. I asked two people the way to the station but ولكن them could help me. ولا واحد منهم قدر يساعدني. but neither of them. ليه ما قلتش neither بس؟ لأن في them ضمير مفعول اللي هي بتجيب off دي، فاكرين؟ فبتعوز off بعد قبلها فبتبقى neither of them. When shall I phone you? Morning or afternoon? فبيقول له I will be in all day. براحتك، يبقى either زي sandwiches كده. either I will be on all day. in sorry all day، يعني أنا موجود في البيت طول اليوم. 6. Where is Kate? Is she at work or at home? She's away on holiday. قال له ولا ده ولا ده، يبقى neither. وناخد بالنا ده اختصار neither وبعدها كوما، يعني اللي هي الجملة أصلا neither here or here or there. هو هنا ولا هنا. 7. To get to the town center, you can go along the footpath by the river or you can go along the road. إما تمشي جنب الريفر إما تمشي في الطريق. You can go either way. تمام. أكيد أنت مش هتمشي في الناحيتين، يعني مش هتقسم نفسك نصين، فبيقول له أنت ممكن تروح إما من هنا أو من هنا هتوصل. تمام. 8. I tried to call George twice but time he was out. But both time he was out. في الحالتين في المرتين. Tom's parents in England is English. Sorry. His father is Polish and his mother is Italian. يبقى ولا ده ولا ده، يبقى neither of Tom's parents is English. ليه ما قلتش neither بس؟ لأن هي عايز تكون جملة، دي لسه أول الجملة أهي، ما ينفعش أقول neither Tom's parents. تمام؟ يبقى neither of Tom's parents. 10. I was invited to 2 parties last week. كنت مدعو لحفلتين. I didn't go to either of them. ناخد بالنا في نفي didn't، يبقى ما احطش neither، يبقى I didn't go to either of them. 11. Sarah and I play tennis together regularly but us can play very well. احنا الاتنين بنلعب تنس regularly بانتظام، بس يا خيبتنا احنا الاتنين ما بنعرفش نلعب. but neither of us خدنا بالنا عشان us دي ضمير مفعول فانا حطيت off. neither of us can play very well. 12. I tried 2 bookshops for the book I wanted. يعني سألت في 2 bookshop على الكتاب اللي أنا عاوزه but both them had it ولا neither of them had it، لأن أنا ملقيتوش لأن في but. تمام. هتقولي ممكن أقول both of them، هو أصلا لو لقيت واحد مش هيسأل في التاني يا ذكي ومش هيقول but، مش هيقول ولكن. تمام. 13. There were 2 windows in the room. It was very warm so I opened. عايز أقول فتحت الاتنين both them ولا both of them. تمام. عندنا غلط. I was invited to 2 parties last week. هتقدري تصلحولي؟ مش هتصلحولي ولا تسيبوني كده. مش في them، مش في ضمير مفعول، يبقى لازم تاخد off، يبقى I didn't go to either of them. خلاص. sorry. آخر exercise معانا احنا بنحط both neither أو either all most each every none. طبعا none و most دي مش عليكم. ممكن don't worry of this food contain nuts. بيقول له ما تقلقش مفيش حاجة من الفود ده يحتوي على nuts، اللي هو مش فاكر بالظبط النتس ده اللي هو ايه. المهم none، ما يقول له مفيش. ماشي. which one would you like looks fine. بيقول له انت عايز انهي فيهم؟ قال له either looks fine. هما الاتنين شكلهم كويس فتمام يعني. I think people like chocolate.
I think أعتقد most people like chocolate. ما ينفعش بصوا، هي اوكي most يعني معظم، ما ينفعش اقول every people، مفيش حاجة اسمها every people، وما ينفعش اقول either people. تمام، يعني people ده اسم بيدل على جماعة، فاحنا عايزين حاجة مفردة بعد either وبعد every طبعا. تمام. It is delicious but I can't possibly eat of it. بيقول لك هي لذيذة بس أنا ما أقدرش آكل all of it، ما أقدرش آكلها كلها. حلوة بس ما أقدرش آكلها كلها. I burned my hands when I took the roast out of the oven. حرقت إيديا الاتنين. I burned both. 6. Of our biscuits is individually wrapped. ملفوف لوحده، يبقى each of our biscuits من البسكوتات بتاعتنا ملفوف لوحده. Did they eat of the cake؟ هم كلوها كلها. Did they eat all of the cake؟ 8. Sebastian or Thomas like tomato. دول اتنين من الولاد، بيقول لك ولا ده ولا ده بيحب التوميتو. neither. تقول لي ليه ما جابش نور؟ معلش هو هو غلط وما جابش نور، بس هو معنى الجملة إن ولا ده ولا ده بيحب التوميتو، لأنه لو عايز يقول either مش هيقول either، سوري، هيقول both and، مش هيقول كده خالص. بس هي either المفروض تبقى نور علشان بيقول ولا ده ولا ده. ماشي. هو كده عدل الإجابة. تمام. all each both all تمام مظبوطين. كده احنا خلصنا الاكسرسايزز اللي انا جايبها النهارده. حلوا دول لوحدكم، حلوا من الملخص. تمام. اسألوني، في ناس اوريدي بتبعت لي، انا مبسوط من ده. اسألوني على اي حاجة مش فاهمين جت كده ليه، او مش عارفين اجابتها صح ايه. وانا هرد عليكم اكيد. هحط الفيسبوك تحت الفيديو طبعا. اللينكات اللي انا حليتها دي كلها تحت الفيديو. ان شاء الله قريب هبدأ معاكم حاجة تانية غير الجرامر. حاول ادخل في اللانجوج نوتس شوية. وهكمل جرامرز طبعا، بس عشان افصل شوية معاكم عشان متاخدوش كله جرامر جرامر جرامر. ولو حد عنده اي رأي او عنده اي طلب يبعتهولي، وكملوا شدوا حيلكم، ربنا معاكم.